globe valve. حكينا عنها بشوي، gate valve. بعدين عندنا 45 درجة، elbow 90 درجة، elbow return، يعني عندنا مش هيك T T وبعدين return bend، إذا بدك سميه 180 درجة. وعندي هون ال check، ال ball check valve. إذا بدك ارسمها هيك بهذا الشكل. هي هون، هاي لما بتضرب عمالها هون عمال بتمسها في دائرة. فال K factor تبعت هدول في K factors مختلفة. خلينا احط هون ال K factor. K factors المختلفة. هلا عندي هون مثلا هذه wide open، wide open ال K factor 10، لكن half open تصير 12 ونص. هل هذا منطقي انه الرقم هذا يكون اعلى من الرقم هذا؟ ليش؟ لانه أنا لما سكرتها راح ازيد ال pressure drop، فبتزيد ال K factor، لما يزيد ال K factor بزيد ال head loss لنفس السرعة. ال gate valve لو كانت مثلا wide open شوفوا الاختلاف بين ال gate valve وال globe valve 10 ل 0.19. فلو انا ما بدي اتحكم بال flow ليش احط globe valve واخسر كل ال pressure هذا؟ بحط gate valve وبفتحها على الاخر او بسكرها على الاخر. اذا فعلا انا بدي اتحكم بال flow واغير ال flow بستعمل globe valve، بس ال gate valve اذا كانها هي on off device بستخدمها اقل بكثير لها. ومثلا هون half open 4.5. ال return bend، هي ال return bend 2.2، standard T 1.8، standard elbow، ما بعرفش standard elbow شو بيختلف عن ال 90 degree elbow، راح احط انا ال 90 degree elbow 0.75، ال ball check valve 4، وايش ضل عندي؟ ال 45.42. كيف هي ارقام مختلفة لهدول، هاي بتعطينا فكرة. هذا الرقم ال K factor الان باخذه بحطه هون. ال V بتاخذ بعين الاعتبار انه عندي طبعا سرعة اعلى او اقل فراح تزيد هذه، ولان هذه V square مع ال flow، شو راح تكون شكل العلاقة ما بين ال flow، هاي ال flow وهي ال head loss. لما يكون ال flow zero راح تكون هذه zero، وهي بتتناسب مع V square او تتناسب مع U square. okay ماشي؟ فهذا معادلته V تربيع، شيء في V تربيع. دكتور. نعم. ال K ثابتة قيمتها بالنسبة لل.